وشقوا الفالينة من وراء هاي الاسئلة الصعبة. بالعباس صعبة، حرام عليهم، ما يصير شيء. تروحون لبيوتكم نعطيكم 5 درجات وبس تظلون هنا متجمعين، سمعتوا؟ كذاب نصاب، عدول عليك عدول عليك. لا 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 لا. اجوا خلفي اجوا خلفي. ولك اقبال، انت صدق ما تخاف من الله. شنو 5 درجات؟ وتعال ليش مصعب الاسئلة؟ ها؟ مو بس صعبنا الاسئلة، حتى تحسين معدل معاكم. تحسين معدل معاكم؟ ولكم صدق ذولا مو مال احترامات. والدور الثاني ايضا احتمال نغيب. ولكم صدق انتم ما تخافون من الله. انتم المكملين. روح على الخبط، يلا بسرعة. عوفوا هذا، انا اشوف له شارة. وانت محسن، انت مواقع ب5، روح على السكة اللي صعدها بسرعة.